الليلة جايب لكم ريفيو عن فلتر معلق، السلسلة الجديدة بتاعت سانسن اللي هي سانسن اكس بي ال. بيني وبينكم أنا شايفه فلتر معلق وحش بمعنى الكلمة. أنا عامر محمود، محارب سرطان، ودي أحواض عامر. قبل ما نبدأ بمواصفات الفلتر، انتوا عارفين انه انا مايل للفلاتر الخارجية. انا بفضل الفلاتر الخارجية لانه بتسمح لي باكثر من نوع فلتر وفيها مميزات كويسة وكذا. لكن للاحواض الصغيرة اللي عندي، يعني اي حوض اقل من 60 سنتي ما بركب له كانستر فلتر، بالعكس بركب له فلتر معلق. بشوف انه ده حل مثالي، انه هو بيديني اكثر من نوع بتاع فلتر وحاجة قوية والواحد يعتمد عليها. طبعا السانسن بيجوا باربع مقاسات، او اللاين بتاع الاكس بي ال بيجي باربع مقاسات، اللي هو الاكس بي ال 300 و400 و500 و600. طبعا قدامي هنا ده ال 500 وده اخوه الكبير ال 600، لكن ال 300 وال 400 راكبين عندي في الكيوبس، التوين كيوبس. حنتكلم بالتفاصيل عن كل شيء. وقبل ما نفتح الفلتر ونشوف داخله شنو، نعرف مواصفات بسيطة عنه. ال 300 الاكس بي ال 300 والاكس بي ال 400 الاثنين بيحركوا 300 لتر في الساعة. انا عارف الاسم 400 المفروض يتحرك 400، لكن لا، بتفرق في الحجم. ال 300 وال 400 عندهم نفس الموتور، لكن حجم الفلتر ال 400 اكبر بشوية من ال 300. وكذلك الاكس بي ال 500 والاكس بي ال 600 الاثنين الموتور بتاعهم بيحرك 500 لتر في الساعة، لكن الحجم بتاع الكانستر بيفرق. فال 600 اكيد حيشيل ميديا اكتر من ال 500. يلا نبدأ نفتحهم. اكيد في البداية صندوق الاكسسوارات، والفلتر. انتوا شايفين الحجم؟ لسه الصندوق فاضي. طيب نخلي الفلتر على جنب ونبدأ بصندوق الاكسسوارات. طبعا في كمية من الانلتس الداخل والطالع، كلها حفتحها بعد شوية. ده السيرفس كامير، ودي واحدة من أهم مميزاته، عشان كذا أنا شايفه بطل. موديل الانتيك والاوت فلو بيجوا كذا. ده بيجي الفلتر يا جماعة، فلتر أكبر من راسي، ده فلتر معلق. بيتفتح كذا معانا. طبعا ده الموتور. هنا الموتور فيه ميزة حتكلم عنها بعد شوية، ميزة ممتازة. وبيجي من جوا شكله كذا، اللي هو فيه 3 غرف بتاعت ميديا. هنا عندي اسفنجة، الاسفنجة دي بتكون موجودة هنا. عندي الغرفة الأولى والغرفة الثانية. الغرفة الثالثة فيها حاجة أنا بصراحة ما قدرت أفهمها، يعني شايفين جوا فاضي. هنا في اسفنجة، شايفين الاسفنجة دي؟ أنا ما قادر أفهم ليه. وهنا الموية الطالعة. طيب نبدأ نرجعه عشان نشرح كيف بتتم عملية الفلترة. في البداية الموية بتدخل من هنا، هتعدي على الميكانيكال فلتريشن. عندي الباقي ممكن أخذ فيه ميديا، وعندي الغرفة الثانية ممكن أخذ فيها ميديا. الثالثة للأسف ما بقدر أخذ فيها ميديا، دي حاجة سيئة. تجي الموية بتنزل من هنا، بتطلع للغرفة الثانية لفوق، وبعدين بتمشي الغرفة الثالثة بتنزل تحت. والتيوب اللي شفناه، التيوب ده عن طريق الاسفنجة دي بيتم سحب الموية عن طريق التيوب ده، وبترجع مرة تانية للحوض. طبعا الكانستر ما ممكن تركبه غلط، يعني انت عندك طريقة واحدة ان انت تركب فيها،
لأنه هنا عندك مكان الموتور، فهينكب كذا. نجي نشوف الاكسسوارات فيها شنو. والله ده اختراع يا جماعة ممتاز. نبدأ نركب. عندنا أول شي ده الأوت فلو. دقيقة، نبدأ نركب دي أول. طبعا مكتوب فيه إنه أوت زي ما شايفين، فما هتلخبط في الحاجة دي. عندي ده الأوت، وده الإن. كمان نسيت أركب. طبعا عندي حاجة مميزة جدا اللي هي دي. لو مثلا عايز ضخ بتاع موية معين في اتجاه معين، دي بتتحرك معاي، ممكن أحركها في أي اتجاه. قوية شوية لكن شغالة. وكذلك لو ما عاوز دي، أنا عادي ممكن أركب السبراي بار. طبعا بتحكم بيه بالاتجاه اللي أنا عايزه. دي الحاجة الكويسة فيه، ممكن أحركه في أي مكان. دي ما الحاجة الخطيرة. الحاجة الخطيرة هنا السيرفس سكيمر. السيرفس سكيمر في الفلتر ده خرافي يا جماعة. يعني مثلا نجي نركب، ممكن لو عاوز الحوض بتاعي صغير ممكن استخدمه كذا، أو أزيد الطول. مجرد إنه أنا البتاع ده قوي بكذا، بقى الفلتر جاهز. السيرفس سكيمر أداؤه ممتاز، ومن هنا بقدر أتحكم إذا أنا عاوز أزيد الفلو من السيرفس سكيمر أو أنقصه وكذا. طبعا هنا بيجي دي عشان تثبته على القزاز، وعندي العلاق. السكشن كبس والحاجات دي لو مثلا عاوز اثبت السبراي بار او كذا، ما في احد حيستخدمها. دي بتتحكم لك عشان تثبته في القزاز. شايفها واسعة جدا، يعني مثلا لو عندك قزاز لغاية 10 ملي ما حيكون عندك مشكلة. طبعا بتتضيق وتتوسع، انا لخبطت الدنيا. المهم انكب. ايوه كذا الفلتر جاهز. السيليكل معاه بيجي يعني طوله مناسب، حجمه مناسب. خلصنا تركيب الفلتر، شوفنا شنو الموجود، يلا نبدأ نتكلم عنه. طيب حاليا هعمل مقارنة في الحجم ما بين 500 وال600. زي ما شايفين الفرق في الحجم واضح، يعني ده أكيد حيشيل ميديا أكبر من ده. نجي نتكلم بعد ده عن مميزاته، عيوبه، طريقة شغله بعد تجربتي له لأكثر من 6 شهور. نجي نتكلم عن تجربتي مع الفلتر في 6 شهور الفاتت. بصراحة أنا كنت راضي عنه جدا. أنا مركبه في الكيوبس الاثنين، مركب 300 وال400، فجربت أكثر من نوع فيهم. 500 وال600 ما جربتهم، لكن على ما أظن حيكون واضح جدا إنه نفس الأداء بتاعه ممتاز جدا، ما قابلتني فيه أي مشاكل. للأسف الحلوة ما يكملش، ودائما الحاجات دي بكون فيها عيوب. وحبدأ بالمميزات،
مميزاته أهم شيء إنه أنا بقدر أتحكم في الأوت فلو بتاع الموية. إذا عاوز مثلا ضغط قوي، ضغط موجه، عاوز سبراي بار، الحاجة دي متوفرة وممتازة إنه هو بيديني الخيار إنه أنا طريقة إخراج الموية من الفلتر بقدر أتحكم فيها تحكم كامل. كمان السيرفس كاميرا الأوبشنال، يعني أنا ممكن استخدم السيرفس كاميرا، ولو ما عاوز استخدمه بكل بساطة اشيل السيرفس كاميرا واركب دي بزيادة او بدون زيادة. انتم متخيلين ده ممكن يركب في فلتر 60 في حوض 60 سنتي بدون اي مشكلة. يعني عندي هنا كمان يمكن لازم انقصه شوية لانه حجمه اكبر من 60. ولو ما عايز دي كمان كل اللي بعمله بركب دي وخلاص. زي ما قلت السيرفس كاميرا حاجة ممتازة جدا، بتساعدك جدا في انه انت مثلا ما بتحتاج انه انت تضيف قطعة اضافية للحوض كسيرفس كاميرا. وهنا التحكم عندي ممتاز وسلس، يعني يمكن ما حتقدروا تشوفوها لكن انا شايفة الفتحة والقفلة عاملة كيف. العموم ما حتفلسف، فدي واحدة من مميزاته. كذلك الفلتر ده كان هادئ جدا، يعني أنا ما بتذكر أن أنا سمعت له صوت. وما جيت اتكلمت في الميديا يا جماعة، الفلتر ده بشيل كمية من الميديا مهولة. يعني أنت مثلا أنا في 300 ولا 400 كمية الميديا مفاجئاني أنه معقول الحجم الصغير ده حيشيل الكمية دي من الميديا. وفعلا الحجم الصغير ده شال لي ميديا كثيرة، فدي حاجة كويسة. وكمان أنا لو حبيت استغني شوية عن الفلتر البيولوجية، حبيت أضيف مثلا فلتر كيميائية، بنصح بال500 وال600 لأنه أحجامهم أكبر. ممكن في ال400 لكن في ال300 بحس إنه هو حيشيل لك المساحة كلها بتاعت الميديا. فبفضل لو عايز تستخدم 3 أنواع بتاعت فلترة اللي هي ميكانيكال وبيولوجيكال وكيميكال، تمشي يا إما مع ال500 أو ال600. البلاستيك بتاعه والبيلد كواليتي بتاعته بشكل عام ممتازة جدا، لكن كان عندي معاه مشاكل. المشاكل تحديدا كانت في السيرفس كاميرا، ودي بالنسبة لي أنا بس، وفي فلتر واحد. السيرفس كاميرا مرات بتطلع وتنزل فبتشفط هواء. الحاجة دي أنا واجهتني في ال400 الإكس بي ال 400. في ال 300 ما واجهتني أبدا. لكن مع إنه بيسحب هواء مرات الصوت بيكون بسيط جدا، اللي هو الفلتر بيطلع الهواء داخله. في ميزة ممتازة إنه هو فيه مكان بيطلع الهواء أوتوماتيك. الموتور الجوا فيه حاجة بتطلع الهواء أوتوماتيك، كيف أنا ما عارف، لكن دايما الهواء بيطلع. الحاجة دي كويسة عشان إحنا نضمن إنه الموتور أو الفلتر شغال بالطاقة القصوى بتاعته. وكذلك واحدة من عيوبه، وده ما عيب للفلتر ده تحديدا، ده عيب لكل الفلاتر المعلقة اللي بيكون الموتور بتاعها برا الحوض ما جوا الحوض، اللي هي وانا بجي بغير الموية والموية بتنزل عن المستوى ما بيرجع يشغل نفسه. يعني مثلا فصلته من الكهرباء، غيرت الموية في الحوض، رجعت شغلت الكهرباء، إلا أفتح الانتيك وأبدأ أدخل موية جوا، غير كذا ما حيشتغل. فالحاجة دي حتطلع لي كل الهواء القاعد جوا. مجرد ما أكب موية لغاية ما تتملي بدخل دي وبقفلها، بشغل الفلتر وبشتغل. دي خطوة إضافية أنا ما عجبتني، لكن بصراحة في المرحلة دي ده اسمه نت بيكينج، يعني أنا ما شايفه ده عيب، لأنه كل الفلاتر الموتور بتاع خارج الحوض بتعمل نفس الشيء. في المقابل مثلا زي التايدل أو الفلوفل والحاجات دي، الموتور بتاع الفلتر بيكون داخل الحوض. فمثلا لو الكهرباء قطعت أو لا سمح الله، يعني لا سمح الله أو جيت تغير الموية، لازم تغير الموية، ما في لو لا سمح الله، لازم تغير الموية ونعم بالله. المهم لو جيت تغير الموية والموية نقصت، بتضطر إنه أنت كل ما تغير موية إنه أنت تفتح تملى الفلتر موية وتاني تشغله. فدي ما شايفه موضوع خطير، شايفه موضوع عادي، لكن تقدر تقول أنا بتدلع.
طيب الفلاتنج دي منو بالضبط؟ الفلاتنج دي ليزو، اي واحد عنده حوض من 60 70 80 سنتي، يعني 600 ده انا ممكن اخده في حوض 80 سنتي وانا مرتاح ومطمن. طبعا انا ما هعملها، انتوا عارفين 60 وفوق على طول كانستد. لكن لو عندي حوض 70 سنتي او 60 سنتي او 80 سنتي وما عندي غير الفلتر ده، انا متأكد انه حوضي حيكون سليم جدا. اللي هو نبدأ بالسنسن 300. ليه بقول سنسن؟ المفروض خلاص سنسن البراند، انت قول اكس بي ال. اوكي خلاص حايد. وبكذا نكون وصلنا طبعا من اسمه 300 معناته بحرك 300 واط، 300 واط بحرك 300 لتر في الساعة. وفي النهاية حابة أشكر موقع aquamarketuae.com إنهم وفروا لي الفلاتنج دي عشان أقدر أعمل لكم الريفيو. هخلي لكم اللينك بتاعهم في الديسكريبشن. الناس تحديدا أصحاب الأحواض المزروعة يا جماعة امشوا شوفوا منتجات أكواريو الكورية، الشركة دي خرافية، عندهم حاجات يعني أنا قاعد استخدمها في كل أحواضي، بالذات التربة بتاعتهم ممتازة وأسعارهم ممتازة، فهم يعتبروا الوكيل الرسمي لهم في الإمارات. شوفوا المنتجات، متأكد إنه حتلقوا حاجة تعجبكم. وبكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبك الفيديو ما تنسى تعمل لايك، وإذا ما مشترك في القناة اشترك وفعل جرس التنبيهات عشان توصلك الفيديوهات الجديدة أول بأول. كان معاكم عامر ونشوفكم في الفيديو الجاي.